C'est normal، ذاك العشق اللي عند الجماهير كيجعل انهم متعشقين وكيضغطوا بزاف، ولكن راه s'ils poussent les gens à prendre des décisions بزربه، ça peut être une mauvaise décision. C'est pas sûr، يمكن تكون une bonne décision، ولكن dans la précipitation راه يمكن ديما الواحد كيغلط. راه انا ما يمكنش تصور انه اليوم الخميس تعينت، الحد في الليل مع 9 ولا 10 الليل، donc من الاثنين اليوم راه يلاه même pas 12 يوم، وكل شيء كيتسنى منك ان في 12 يوم باش خصك تكون عندك عصا سيدنا موسى باش تحط لهم. الله يخليكم، راه si vous voulez un coach في le niveau ديال الوداد و le niveau ديال l'Espérance ديالكم، راه خصكم تصبروا، parce que c'est pas quelque chose اللي غتلقاها في راس الزنقه. الا لقيتيه في راس الزنقة بارك كيتسنى وداير coach للبيع، راه ما صالحش ليك. Donc maintenant المرحلة الاولى حنا الحمد لله مرينا.